بسم الله الرحمن الرحيم. ننقل إليكم هذا الخبر العاجل. قائد عمليات كربلاء يتوقع وفاة آخر 3 عالقين تحت أنقاض القطارة. إلى تفاصيل الخبر. توقع قائد عمليات كربلاء المقدسة الفريق الركن علي الهاشمي وفاة آخر 3 عالقين تحت أنقاض القطارة، مبينا أن 70 طنا من الأنقاض فوق العالقين. وقال الهاشمي في حديث لوكالة بغداد اليوم إن فرق الأنقاذ تبحث عن 3 عالقين داخل قطارة الإمام علي عليه السلام ونتوقع وفاتهم. وأضاف أن 5 وفيات لغاية الآن ونجاة شخصين، وقد استعانت الفرق بأجهزة جديدة لتسريع إزالة وتفتيت الأنقاض بالسرعة الممكنة. نتمنى السلامة للجميع والرحمة والمغفرة للشهداء. لا تنسى الاشتراك في القناة والإعجاب في الفيديو وتفعيل زر الجرس تشجيعا لنا لنشر المزيد إن شاء الله.